ما هو أذكى طائر على وجه الأرض؟ وكيف اكتشف العلماء ذلك؟ هذا الطائر ارتبط بقصة ولدي نبي الله آدم، وهو الذي علم ابن نبي الله آدم قابيل كيف يدفن أخاه. إنه هذا الطائر الذي يتشائم منه معظم الناس، إنه الغراب. وستدهش عندما تعلم مدى ذكاء هذا الطائر، وما الأشياء التي يفعلها هذا الطائر حتى يصفه العلماء والباحثون بأذكى طائر على وجه الأرض. لقد حل هذا الغراب ألغازا، وقام بعمل أشياء لا يستطيع أن يفعلها أشخاص بالغون. سنأخذكم اليوم في رحلة لمعرفة أحد أنواع الغربان التي تعتبر بحق أذكى الطيور على وجه الأرض، فابقوا معنا. نبدأ الآن في الحديث عن أذكى الطيور على وجه الأرض، وهو غراب نيو كاليدونيا، والذي سمي بهذا الاسم نسبة إلى جزيرة نيو كاليدونيا الموجودة في المحيط الهادئ. ينتمي الغراب إلى رتبة متكاملة تسمى الغرابيات، وتعيش الغربان بكثرة في المناطق الجبلية وشبه الجبلية والمناطق الزراعية. يتشائم الناس من الغراب لعدة أسباب، منها أن لونه أسود قاتم، وكذلك لصوته المرعب. أما أكثر الأسباب التي جعلت الناس تتشائم منه أنه كان حاضرا في قصة قتل قابيل لأخيه هابيل، وهو الذي علم قابيل كيف يدفن أخاه. نبدأ الآن في الحديث عن أذكى الطيور على وجه الأرض، وهو غراب نيو كاليدونيا، والذي سمي بهذا الاسم نسبة إلى جزيرة نيو كاليدونيا الموجودة في المحيط الهادئ. وهذا النوع من الغربان يتميز بقوة ذكائه وقدرته العالية في حل المشكلات. هل تعلم أن الغراب يمكنه العد، وكذلك له المقدرة على إعادة تركيب الأشكال الهندسية التي تم تفكيكها أمامه؟ ويعيش الغراب في مجموعات تمثل مجتمعات صغيرة، وإذا اعتدى غراب ما على آخر يتم عقاب الغراب المعتدي. ويحب الغراب الأشياء الملونة والبراقة، ويقوم بوضعها في عشه من أجل تزيينه. أما عند الحديث عن غراب نيو كاليدونيا فالأمر مدهش للغاية، ويبدو بأن المثل القائل بأن الحاجة أم الاختراع تنطبق بشدة على هذا النوع من الغربان، فهو يقوم بصنع خطاف من العصي لكي يستخرج اليرقات والطعام من داخل الأشجار. إنه أمر مذهل، أليس كذلك؟ بل والأكثر من ذلك أنه يصنع أدواته الخاصة التي تمكنه من عمل أمور معقدة لا يستطيع أن يقوم بها كائن على وجه الأرض إلا الإنسان. وهذا الذكاء الخارق لدى غراب نيو كاليدونيا جذب العلماء لعمل تجارب على هذا النوع من الغربان. ومن هذه التجارب التي أجريت على غراب نيو كاليدونيا لغز مكون من 8 مراحل، وكل مرحلة تتطلب من هذا الغراب أن يقوم بحلها حتى يصل إلى الطعام في المرحلة الأخيرة. وكل مرحلة من ال8 مراحل لها أداة لا يمكن اجتياز هذه المرحلة إلا باستخدامها. ويمكن القول بأن هناك بعض الأشخاص لو وضعوا في موضع هذا الغراب لن يتمكنوا من اجتياز أو حل هذا اللغز. وعلى الرغم من كل ذلك لم يأخذ اللغز سوى دقائق معدودة من الغراب كي يقوم بحله والحصول على الطعام في نهاية المطاف. ومن الأشياء المدهشة عن ذلك الطائر ما قالته سارة جيلبرت الباحثة بجامعة أوكلاند في نيوزيلندا ومجموعة من الباحثين الآخرين، أن درجة ذكاء طيور نيو كاليدونيا مساوية لذكاء طفل عمره 7 سنوات. وحتى يتأكد الباحثون من هذه الحقيقة قام العلماء بإجراء تجربة على عينة مكونة من 6 غربان من غربان نيو كاليدونيا. وكانت هذه التجربة من أجل فهم القدرات العقلية لهذا الطائر في حل المشكلات ومدى معرفته لنتائج كل خطوة يقوم بها. وكانت التجربة بأن وضع العلماء طعاما في أنابيب مستوى الماء بها ليس بالارتفاع الذي يمكن الطائر من التقاط الطعام وأكله. فكان تعامل الطائر مع هذا الموقف بأن بدأ برمي أشياء تغوص في أنابيب الماء من أجل رفع مستوى الماء في الأنابيب،
لكي يتمكن من التقاط الطعام وأكله. ومن الملاحظات التي توصل إليها الباحثون في هذه التجربة أن الغراب استطاع أن يختار الأشياء التي تغوص في الماء وبدأ بإلقائها في الأنابيب، أما الأشياء التي تطفو لم يقم برميها، وكذلك قام باختيار الأشياء الصلبة ورماها في الأنابيب ولم يرمي الأشياء المجوفة، وكذلك فإنه اختار الأنابيب المملوءة بالماء ولم يختر الأنابيب المملوءة بالرمل. وفي نهاية التجربة توصل الباحثون أن ذكاء غربان نيو كاليدونيا مساو لذكاء طفل عمره 7 سنوات.